واحدة بربع. هني 500. بس ما شاء الله. عندكم كيك بالكاكاو، عندكم كيك بالحليب، عندكم كيك بالكاكاو عيني. هذا بيش ابو الكاكاو؟ ابو الكاكاو 750 كيلو، وهذا ب1000 ورخيصين. اي صدق رخيصين. هسه تروح بمحل لا يدوك ب50 ولا يدوك يعني ب50، ب10,000، ب20. عينو اتليت. شنو؟ اتليت حليب طيب والكاكاو طيب، بس عندنا اتليت ابو السمسم. ابو سمسم، اي وين ابو سمسم وينه؟ وين علاوي؟ وين ابو السمسم؟ بس كسر بسلعة. كسر بسلعة. أو على أساس نحصل عليه. السمسم. ماكو.